النعساوي. تزبع تزبع يعني تزبع عزيم أصلا أين بحطه أصفر، لون هذا كتير حلو، لازم أحطه. أحطه قد هذا زرع طحين ومي. بدأنا فيه بالطاولة. تنسي طحين، حل الملح مع الأقل 3 ملاعق زيت. 1 2 3. الحق يا أطفال. الغزال الغاز بالأسكو بس 5 دقايق. 3 دقايق نسوي. وهيدا شكل العجين هلا. وهلا شو رح نعمل يا إيميلي؟ حط ألوان. أصدقائي بحطوا كل نص ساعة.